بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد طومبوريزاتور، يعني التايمر تتحكم في هذا الموتور. عندنا هنا كونتاكسور، عندنا هنا هذا الموتور مونوفازي، يعني موتور مونوفازي 220 فولت. عندنا الفاز كان غيدخل ديجاكتور ديفيرونسيال، من ديجاكتور ديفيرونسيال غيخرج اللي هو الفاز، وغيمشي للبوبينة، غيمشي يدخل الكونتاكتور، غيخرج من الكونتاكتور غيمشي للموتور. عندنا النوتر غيدخل زرق، يدخل ديجاكتور ديفيرونسيال، من ديجاكتور ديفيرونسيال غيدخل الكونتاكتور الديجاكتور عفوا، ومن الديجاكتور زرق غيمشي يدخل الكونتاكتور، غيخرج غياليمونتي الموتور. ومن هنا غيمشي للبوبينة A1 اللي هي نوتر، عندنا كونتاكتور ان بولار ياك. ومن A1 غيجي باش ياليمونتي النوتر ديال الفويون مارش ديال الفولا. ومن A2 اللي هو فاز غيمشي خيط في غيدخل الرقم، ها هو رقم جوج، عفوا رقم 4 كونتاكس، رقم 4 ها هو ندير لك هنا. ومن رقم 4 غيجي فويون مارش. من رقم 3 غيجي خيط، غيمشي لاش غيمشي لورلوج، غيمشي للواحد هذا. ومن الواحد يعني غيجي الفاز ديال لاليمونطاسيون، شتيه ها الفاز. والنوتر ديال لاليمونطاسيون غيجي من هنا. غنعاود عاوتاني، قلنا الفاز غيدخل الديجاكتور ديفيرونسيال من ديجاكتور كحل اسود، وغيدخل الديجاكتور الاخر. ومن الديجاكتور الاخر فين غيمشي لاش غياليمونطي، ها هو لوغلوج، غيمشي لهاد الواحد ها هو شتيها ام. ومن هنا اللي هو فاز غيجي ويدخل الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور اللي هو بالحمر غيجي الموتور مونوفازي. ومن هنا ها هو يعني جاب لاليمونطاسيون هنايا سميتو فين غيمشي اليمونتي الكونتاكت رقم 3. ومن هنا جوج يعني فاز غيدخل رقم 4 اللي هو هاد الكونتاكت هذا. ومن رقم 4 غيمشي لفويون مارش. وهنايا باقا مسناش ليه، هنا النوتر غيدخل الديجاكتور ديفيرونسيال، من الديجاكتور ديفيرونسيال غيدخل الديجاكتور. ومن الديجاكتور فين غيمشي اليمونتي لورلوج، يعني النوتر ديال لورلوج اللي هو رقم جوج، ها هو ناقص. ومن هنا غيدخل الديجاكتور غياليمونتي A1، وغيخرج من الديجاكتور من الكونتاكتور حقه كونتاكتور ان بولار، غيمشي اليمونتي الموتور. ومن هنا غياخد واحد الشانت وغنديوها A1 اللي هي نوتر. ومن النوتر هنا غيجي هاد النوتر هذا من A1 غيجي لا سميتها فويون مارش. مفهومة؟ قلنا يعني مفهوم دابا. Ici on a phase et notre 220 volts et nous avons un moteur de 120 volts. De phase va rentrer dans le disjoncteur différentiel et va sortir, et va rentrer dans le disjoncteur et va sortir, et va rentrer dans le contacteur et va sortir et alimenter le moteur monophase. Ensuite il va alimenter l'horloge, le numéro 1 de l'horloge M. Ensuite on va prendre de numéro 1 de l'horloge l'alimentation, un fil et va sur le contact numéro 3. Ensuite un fil sort de A2, ça veut dire le phase de la bobine contacteur, et va rentrer dans le contact numéro 4. Ensuite il va
alimenter le voyant marche. Le voyant marche. Le neutre, le bleu, va rentrer dans l'éjecteur différentiel, va sortir de l'éjecteur différentiel et va rentrer dans l'éjecteur. Il va sortir de l'éjecteur et va rentrer dans le contacteur. Ensuite, on prend un shunt ici sur A2 A1, ça veut dire le neutre. Ensuite, il va sortir. Le neutre ici va alimenter les contacteurs, alimenter le moteur. Ensuite, il va alimenter le neutre. Le numéro 2, ça veut dire le moins de l'horloge. Ensuite, on a pris un shunt ici de neutre. Ensuite, on va prendre de A1 le neutre de sa bobine, des contacteurs, un autre, et elle va directement sur le voyant. Et nous faisons maintenant phase. دخل الديجاكتور ديفرونسيال، خرج من الديجاكتور ديفرونسيال حل، ودخل الديجاكتور ومن الديجاكتور مشى اليمونطا لورلوج يعني ام واحد زائد يعني النمرة واحد، ومن هنا مشى النمرة رقم 3 ديال الكونتاكت ديال لورلوج ياك، ومن هنا جا ودخل الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور ها هو بالاحمر دخل الموتور، ومن رقم من هاد البوبينه رقم A2 A2 اللي هي فاز جا دخل الكونتاكت رقم 4، ومن رقم 4 مشى الفويون مارش، وقلنا النوتر جا دخل الديجاكتور ديفيرونسيال، من الديجاكتور ديفيرونسيال دخل الديجاكتور الاخر، ومن الديجاكتور اللي هو بالازرق جا اليمونطا لورلوج يعني الرقم 2، ومن هنا جا اليمونطا البوبينه A1 وجا دخل الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور خرج اللي هو بالازرق، ومني اليمونطينا هذه شانتين هنا A2 A1 عفوا A1 اللي هي النوتر، جا خدينا واحد من هنا النوتر باش اليمونطيو به الفويون يعني الفولا مفهوم هذا. ومن هنا من هاد الاليمونطاسيون متنساوهاش من رقم واحد اللي هو زائد هاهو، لاش مشى هاهو مشى لاش مشى الرقم هذا الكونتاكتور رقم 3 مفهوم هذا. دونك هذا هو هذه مؤقت يعني مع موتور منافسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوف بعيد مزيان دابا خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.